महमूद साहब रेडियो पाकिस्तान मुल्तान, उनकी खिदमत में गुजारिश करूंगा वो तशरीफ लाकर तिलावत कलाम पाक फरमाएं। जनाब कारी ताज महमूद साहब साकिब। فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق إن ابنك سرق فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها. سبحان الله. وإنا لصادقون. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل. عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. صدق خالقنا العظيم. جزاك اللہ.